حدثت هذه القصة في لبنان في عام 2019. كان يوجد هناك شاب فلسطيني يسمى محمد شارب، وكان محمد قد تعرف على فتاة لبنانية جميلة جدا وتزوجها وكان يحبها جدا. وكان محمد يعمل مدير لأكثر من مطعم، وكان لا يوجد حد للأموال التي يجنيها، فقد كانت حياته سعيدة بمعنى الكلمة هو وزوجته، ورزقهم الله بولد وبنت، وكانت أعمارهم تقريبا بين 7 سنوات و11 سنة. وفي أحد الأيام فقد محمد وظيفته في إدارة المطاعم بسبب أنه كان يقوم باستغلال وظيفته كمدير لسلسلة مطاعم، وقام يأخذ من إيرادات هذه المطاعم 2000 و3000 دولارات من الإيرادات، بعد أن أصبحت مصاريفه تزداد شيئا فشيئا، وأصبحت متطلبات زوجته وأولاده تمثل عبئا عليه وأكبر من مستواه المادي، فكل الأموال التي يأخذها من المطعم صرفها عليها وعلى أولاده ولم يعد يكفيهم شيء. أصبحت الديون تتراكم عليه لأن كل شيء مسجل في حسابه بالمطعم. وفي أحد الأيام انكشف محمد وقام ملاك سلسلة المطاعم بطرده من العمل، وكذلك طالبوه بالديون أو سيتقدمون بشكوى ضده إلى الأمن. قال محمد لهم حسنا أعطوني فرصة لكي أحاول أن أعمل وأجني الأموال، وحينها سأقوم بتسديد الديون مباشرة. وهنا أصبح محمد بدون وظيفة بعد كل هذا العز، فبدأ ينهار شيئا فشيئا. خرج من شقته الفخمة التي كان يستأجرها وذهب ليسكن في بيت والديه، وبالطبع فإن زوجته ليست معتادة على ذلك الوضع، فهي تريد الخير كما كان في السابق وتريد السيارات والثراء والماركات، لكنهم أصبحوا في يوم وليلة مصاريفهم بالكاد تكفيهم ليأكلون ويشربون وأيضا يعيشون عند أهله بالبيت. فأصبحت الزوجة تتكلم مع زوجها وتقول له أن الوضع لا يعجبها. قال لها زوجها يا ابنة الحلال، عندما كان وضع المادي جيدا لم أكن أقصر معك في شيء، لكن حاليا وضع المادي ليس جيد كما تعلمين، اصبري لعل الله ييسرها. قالت له لا لقد تزوجتك لأنك كنت تعمل مدير وعندك أملاك وعندك أموال تغنيها، فلا يمكنني العيش هكذا في هذا الوضع الجديد، فلا يمكنني تحمل ذلك. فذهب محمد وأخذ يعمل بأيديه وأرجله، رغم أنه ليس من السهل العثور على الوظائف في كل البلدان، وحتى وإن حصل وظيفة فمن المؤكد أنها لن تكون مثل وظيفته السابقة التي كان يجني منها آلاف الدولارات شهريا. وبعد أن ضاقت الأمور أكثر وأكثر على محمد، قام إخوته بتوفير بعض المال واشتروا له تاكسي، وأصبح يعمل عليه سائق أجرة ويقوم بتوصيل الناس هنا وهناك. وبين هذه الوظيفة الجديدة التي هي تعب وشقاء وإيراداتها بسيطة للغاية أيضا، وبين عمله سابقا كمدير مطاعم التي هي رفاهية بالنسبة له، أصبح الأمر صعب، حتى ما يجنيه من أموال من هذا العمل لا يرضي زوجته. وفي أحد الأيام قالت زوجته له هناك شخص قريب صديقتي وعلاقتي به جيدة، وجد لك وظيفة في أحد المطاعم براتب جيد جدا، سيساعدنا في استئجار شقة جديدة قريبة من المطعم الذي ستعمل فيه لكي نعيش بمفردنا. قال لا حسنا موافق. وفعلا ذهب وعمل في المطعم واستأجر شقة وسكن في الشقة القريبة من هذا المطعم، ولكن كان هذا الرجل قريب صديقتها عينه زائغة وكان يراقب زوجة محمد. اكتشف محمد الموضوع وعرف أن المساعدة التي قدمها لهم ليست لوجه الله، فخلفها شيء ما. وهنا قام محمد بترك وظيفته وأخذ أبنائه وقال لزوجته دعينا نذهب من هذه الشقة ونرجع لبيت أمي. قالت له مستحيل أن أذهب معك وأسكن مع أمك.
قال لها لماذا؟ فنحن الآن في وضع صعب، اصبري علي قليلا. قالت له لا والله لا أفعل ذلك، مستحيل. قال لا حسنا، وذهب وقام واستلف من هنا وهناك واستأجر شقة جديدة، ورجع لزوجته مرة ثانية وقال لها دعينا نذهب من هذه الشقة، فهذا الرجل الحقير أنا لست مرتاحا له أبدا، اذهبي معي ودعينا نسكن في شقتنا الجديدة. قالت له هذه الشقة الجديدة ليست من مستواي ولن أقبل العيش فيها. غضب الرجل وشعر أن هذه المرأة ليست منضبطة ولها علاقة بذلك الشخص. قال لها أنا سأتركك هنا وسأخذ أبنائي، وبالفعل أخذ أبناء الاثنين وذهب بهم إلى أمه، ولم يذهب إلى شقته الجديدة التي استأجرها. وكان يحاول خلال الأيام التالية إقناع زوجته أن ترجع له وتعيش معهما. قالت له انتهى الأمر، أنا أريد أن تطلقني، فوضعك لا يعجبني وأنا أريد الارتباط بشخص آخر. فجن الرجل من هذا الكلام وقال لها عندما كان لدي مال كنت معي، وبعدما أصبحت فقيرا الآن أصبحت لا تريدينني، والله لا أتركك. وبدأ يهددها، وقامت هي بتقديم الشكاوي ضده. وفي عام 2019 وتحديدا بعد رأس السنة ب10 أيام قد وصل الرجل حده، فقام وأخذ أبناءه من أمه، وقبل أن يخرج قال لها أريد منك أن تسامحيني يا أمي. قالت له لماذا؟ ماذا حصل؟ قال لها لا شيء، سأتحدث معك لاحقا. وقال لأولاد الاثنين الذين تبلغ أعمارهم 8 سنوات و11 سنة هيا بنا. قالوا له دعنا نحن عند جدتنا. قال لا مستحيل، ستأتون معي، وصرخ في وجوههم فخافوا منه. فكانت حالته النفسية صعبة وعصبي للغاية. فقالت له أمه يا ابن الحلال دعهم عندي، فأين ستذهب بهم أنت؟ فما هي حكايتك؟ قال سأخبرك لاحقا يا أمي. وأخذهم وغادر بالفعل. وصل إلى شقته واتصل على أمه وقال لها يا أمي يمكن أن تسمع الأخبار في التلفاز وفي الصحف، لكن الأمر عادي ولا ترتعبي. قالت له ماذا يحصل؟ قال لا ستعرفين لاحقا، وأغلق الهاتف. بدأت الأم مسكينة تفكر ما به وماذا سيفعل بعدما تدمرت حالته النفسية وبعدما تركته زوجته. أخذت الأم تتصل عليه كل يوم فلا يرد وهاتفه مغلق، فقامت بإبلاغ إخوته وقالت لهم اذهبوا وابحثوا عن محمد وأولاده منذ أن خرج من عندي وأنا لست مرتاحة له، حيث أنه قال لي أنه يمكن أن تسمعي في الأخبار وفي الصحف وأنا لا أعرف ماذا سيفعل بنفسه. ذهبوا إخوته المساكين إلى شقته وظلوا يتركون الباب لكن دون جدوى فلا أحد يفتح. استدعوا الجيران وأصحاب العمارة لكي يبحثوا عن مفتاح لكنهم لم يجدوا شيئا، فقاموا يضربون الباب ويحاولون أن يكسروه، فشعروا أن هناك رائحة كريهة جدا تخرج من الباب، فقاموا بإبلاغ رجال الأمن وجاءوا بالفعل وكسروا الباب، فوجدوا الأطفال قد فارقوا الحياة وكذلك الأب، فقد أطلق عليهم النار وقتل نفسه في النهاية، وترك لهم رسالة فيها أنا فعلت هذا لكي أرتاح وزوجتي هي من كانت السبب. وعندما علمت زوجته انهارت وقالت لماذا يفعل هذا بأولادي، ونسيت أنها هي من جعلته يصل لهذه المرحلة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام وإلى اللقاء.